Cytoskeleton, the supportive structure of the cell. Moreover, cytoskeleton of mammalian cell is responsible for the cell shape, dynamic organization of cytoplasm, transport of information through the cell, and the formation of the pseudopoda as well as phagocytosis or exocytosis. إذا هنا السيتوسكيلتون هو بمعنى هيكل الخلية، مثل ما قلت لكم يعني مثل شلون هيكل جسم الإنسان، الهيكل العظمي بجسم الإنسان، هذا يعطيني هيكل الخلية، وهو يعتبر في التركيب سبورتيف يعني داعم للخلية، بالإضافة إلى أنه هو في الخلايا اللبائن مسؤول عن شنو؟ مسؤول عن شكل الخلية والتنظيم الديناميكي للسيتوبلازم ونقل المعلومات خلال الخلية، بالإضافة إلى تكوين الأقدام الكاذبة، وكذلك عملية الإكزوسايد الإخراج الخلوي الالتهام الخلوي وشنو الإخراج الخلوي. هنا السيتوسكيلتون تتضمن 3 عناصر هي الميكروتوبيولز والميكروفيلمنتس والانترميديت فيلمنتس. الميكروتوبيولز هي النبيبات الدقيقة، والميكروفيلمنتس هي الخويطات الدقيقة اللي تكون حجمها أصغر من الميكروتوبيولز وأصغر أيضا من الانترميديت فيلمنتس. والانترميديت فيلمنتس هي الخويطات اللي حجمها وسط تقع ما بين الميكروتوبيولز والميكروفيلمنتس. هذا البيكتشر، هاي الصورة ايش راح تشوفني؟ راح تشوفني الميكروتوبيولز، هاي النبيبات، وهاي لونها أزرق هي الانترميديت فيلمنتس، وهذه الخويطات اللي هي مايكرو العفو، هذه الخويطات هي المايكرو فيلمنتس، وهاي الميكروتوبيولز. زين، هذه الأنواع الثلاثة اللي موجودة وين موجودة هاي الانترميديت فيلمنتس، وهاي المايكرو فيلمنتس، وهاي الميكروتوبيولز اللي موجودة بالخلية. نجي على أول نوع من أنواع السيتوسكيلتون هو الميكروتوبيولز، اللي هو they are hollow tubules cylinders formed of 13 parallel arranged protofilaments. Each one consists of alpha and beta tubulin subunits. Polarity characterize the microtubules. They have plus end that elongate more rapidly and minus end attached to microtubule organizing center MTOC in centrosome. إذا هو أنبوب مجوف أسطواني يتكون من 13 بروتوفيلمنتس، يعني خويط، خلينا نقول خويطات أولية، وحدة بصف اللخة 13 واحد. كل خويط each one يعني كل خويط من هاي البروتوفيلمنتس راح تتكون من الألفا والبيتا تيوبيولين، يعني بروتين اسمه تيوبيولين. زين، أسميه بالسب يونت، الوحدات الأساسية مالته أو الوحدات التكوينية هو الألفا والبيتا تيوبيولين. عنده قطبية الميكروتوبيولز، عنده نهايتين، نهاية ماينس يعني عنده هو يعني من خاصيته عنده قطبية يعني جهة سالبة وجهة موجبة. الجهة الموجبة هي الجهة اللي يكون منها الاستطالة، يعني يبني نفسه من عندها، ينطي طول لنفسه زين بشكل سريع. والجهة الماينس انه يرتبط بالسنتروسوم. هسه اشوفكم الصورة هنا. طبعا هذا الستركتشر المؤشرات هنا، هذه تشوفون هذه هنا، هاي الوحدتين قلنا احنا نوعين، الالفا والبيتا. يعني التيوبيولين هو عبارة عن بروتين. زين، هذا البروتين شكله شنو؟ كروي، واحد التركيب مالته الفا والثاني بيتا، صايرين توين يعني ثنائيان، يعني بروتين مرتبط بواحد دايمر خلينا نقول او ثنائي. زين، هذا الستركتشر الدقيق مالته، هذا شكل البروتين. انتم تعرفون البروتين هو عبارة عن سلسلة ببتيدية اخذناها بالكيمستري سيل. هنا هاي عبارة عن سلسلة ببتيدية، راح ينطيني ستركتشر ثاني، ستركتشر ثالث، ستركتشر رباعي، يعني يصير بيه انحناءات وطيات فولدنج كما يصير بيه البروتين ويعطيني الشكل الأخير. فهذا التيوبيولين الألفا والبيتا. زين، نيجي نشوف الميكروتوبيولز. تشوفون هذا الواحد، هذا عبارة عن شنو؟ ألفا بيتا من التيوبيولين. زين، تشوفون ايش راح يكون لي؟ راح يكون لي بروتوفيلمنتس. الواحد بيقولنا نسميه بروتوفيلمنتس.
13 واحد يرتبطون واحد بصف الآخر، زين ايش راح ينطيني؟ راح ينطيني محيط الأنبوب. شلون الصوندة مو بيها تجويف داخلي، هذا التجويف الداخلي، وهذا الجدار مال الصوندة. الجدار مالت الصوندة، خلي أقول لكم صوندة حتى تفهمون. الجدار مالت الصوندة هو عبارة عن 13 خويط واحد بصف الآخر من البروتوفيلمنت. زين ايش راح يكون لي هذا الستركشر؟ راح يكون لي المايكروتوبيولز. هذا أيضا يوضح لك شكل المايكروتوبيولز. هاي وحدات الألفا والبيتا من التوبيولين، قلنا هو عبارة عن دايمر ثنائي. هنا نقدر تحسب هذه الكريات. زين هذا مقطع عرضي للمايكروتوبيولز، راح تحسبها 13 وحدة. زين وهذا التجويف الداخلي. إذا هو في التركيب مجوف، أنبوب مجوف، الجدار مالته هو عبارة عن 13 خويط أولي. كل خويط يتكون من ارتباط وحدات ثنائية ألفا وبيتا من التوبيولين. هذا الستركشر الدقيق مال شنو؟ مالت المايكروتوبيولز. الفانكشن of microtubules هو number 1 maintain cell shape, 2 form mitotic spindle during cell division, hold number 3 hold the organelles in their places, form tracks for the movement of intracellular organelles, 5 form core of motile cilia and flagella for the cell movement. إذا number 1 هو صيانة شكل الخلية. number 2 تكوين السبندل فايبر أو ألياف المغزى اللي أثناء انقسام الخلية تحتاجها. نمبر 3 إنه يعني يمسك كل عضية لازمة مكانها بالسيتوبلازم، كل وحدة ماخذة مكانها. تعرفون كل عضية من العضيات اللي أخذناها بالخلية، الجولجي، الميتوكوندريا، خلينا نقول شنو بعد أخذنا عضيات الإندوبلازم كريتيكولم، كل وحدة ماخذة موقع معين بالخلية، فهو يساعد على كل وحدة لازمة مكانها. أيضا نمبر 4 هو يسهل أو يقوم بتكوين مسارات الحركة داخل الخلية. العضيات، حركة العضيات داخل الخلية، يعني أكو حركة بسيطة للعضيات تتحرك داخل الخلية، هو ينظم هذه المسارات، هذه الحركة. ونمبر 5 هو راح يكون خلينا نقول التكوين للسيليا، هو المسؤول عن تكوين السيليا والفلاجيلا بالخلايا المتحركة. يعني بعض الخلايا تحتاج حركة، زين تحتوي على سيليا أهداب وفلاجيلا أصوات معناها، فهو المسؤول عن تكوين الموتايل والفلاجيلا، أو خلينا نقول هو الجوهر مالتها، الكور مالتها. زين وبعدين نشوفها إن شاء الله. الميكروتوبيولز associated proteins. الميكروتوبيولز عنده بروتينات مرافقة إليه، بالإضافة إلى تركيبه أنه يحتوي على نوعين من البروتينات، اللي هو نمبر A هو الفايبرس microtubules associated protein. Fibrous هو a special type of protein that cross-link the microtubules. They help in the bundle formation of the aggregate parallel microtubules. إذا هو يعني هذا التركيب اللي قلنا 13 بروتوفيلمنت تنلزق وحدة بصف الأخرى تعطيني الجدار للميكروتوبيولز. من يساعد على التصاق هذه البروتوفيلمنت؟ الفايبرس مايكرو tubular associated protein. يعني هذا الفايبرس بروتين، البروتين يكون شلون خلينا نقول شلون اللاصق، زين يلزقها وحده يعني يسوي كروس لينك للميكروتوبيولز، يلزق وحده بصف الاخر. زين هو مسؤول عن تكوين الحزم المتجمعه للشنو؟ للميكروتوبيولز الشنو المتوازيه. عندنا النوع الثاني هو الموتور. There are two types of the microtubule associated protein behave like machine or motors that are able to move along the microtubules. إذا هو يكون بمثابة محرك أو موتور إلى القدرة على تحريك شنو؟ تحريك على طول الميكروتوبيولز. نشوف هذه النوعين، هذه الموتورز هي نوعين من البروتينات، هو الكاينسين والدايامين. These motors use the energy resulted from hydrolysis of ATP to move along the microtubules. إذا هذه المطرات اللي تتحرك على طول الميكروتوبيولز، يعني تستخدم الطاقة حتى بواسطة شنو؟ تحليل ال ATP حتى تتحرك على طول الميكروتوبيولز.
الكاينسين النوع الأول move an organelle يحرك العضيات toward the plus end of the microtubules. It attach the receptor to a receptor on the organelle and then walk along microtubules toward the plus end to transport the organelle. إذا تتحرك هو مسؤول كاينسين مسؤول عن تحريك العضيات باتجاه النهاية الموجبة للميكروتوبيولز، ويرتبط شلون يرتبط بالعضية عن طريق ريسبتر موجود بالعضية يرتبط بهذا الكاينسين ويحركها على طول الميكروتوبيولز باتجاه شنو؟ اتجاه الطرف الموجب للميكروتوبيولز. تشوفون هذه العضية أو الفيزلز زين ايش تحتوي على ريسبتر. هذا الريسبتر وين يلتصق بالكاينسين ويحركها باتجاه النهاية الموجبة. إذا هذا الماطور الأول. الماطور الثاني ايش سميناه؟ الداينين. لايك ذا كاينسين يشبه الكاينسين بس ايش راح يحرك؟ راح يحرك العضيات باتجاه شنو؟ الطرف السالب من نهاية الميكروتوبيولز. زين وهذا الستركشر الدقيق. طبعا الرسومات غير مطلوبة بالنظري، الرسومات للاطلاع فقط لا تدخلون بالرسم. زين فهنا نبدأ تشوفون هذه الفيزلز زين بها ريسبتر ترتبط شنو بالداينين وتتحرك على طول الميكروتوبيولز. هذا الرسم أيضا يوضح شنو مسارات العضيات باتجاه اللي تروح باتجاه الجهة السالبة واللي تروح باتجاه الجهة الموجبة حسب الشحنات الموجودة أو الإلكترونيات الموجودة داخل الخلية. مسؤول عن هذه الحركة من هو الميكروتوبيولز. نشوفون هذا اللون الجوزي هو الميكروتوبيولز وهذا السنتروسوم. زين إذا هذا الطرف السالب اللي هو يكون باتجاه السنتروسوم والطرف الآخر هو شنو؟ الطرف الموجب اللي هو elongated ends. خلينا نقول الطرف اللي يكون الاستطالة الميكروتوبيول باتجاهه، يعني هو البناء راح يبدي مالته من جهة السنتروسوم باتجاه الحر للخلية والاتجاه الآخر هالشكل. هذا الاتجاه راح يكون البناء مالته. زين وهذه حركة العضيات داخل الخلية. هنا ننتهي.